السلام عليكم وتبارك الله عليكم. نسالوا من الله السلامة والعافية. دابا بغيت نشارك معكم واحد القصة كان كيعاودها عليا واحد الدري ملي كنا صغار. هاد الدري هذا كنا كنقراو في المدرسة وكان كيسكن مع باه في الروضة. ملي كنكونوا دايزين للمدرسة في الصباح كندوزو علو، ملي كندوزو علو كنعاينوه في الباب ديال الروضة حتى كيخرج، كنكملوا الطريق ديالنا للمدرسة. ومنين كنكونوا غادي للمدرسة كنبدا كيجينا سميتو، حيت حنا كنخافوا من الروضة، كنقولوا شوف هذا كيبات في الروضة. كنبدا نسقسيو كنقول ليه شنو شتي بالليل اليوم، شنو خرج لك بالليل؟ كيقول لي ما خرجت حتى شي حاجة. ومهم كيعاود لنا شي روايات، وحنا كنبقاو متشوقين لذاك الدري نتلاقاو معاه باش يعاود لنا قصة. واحد النهار باه ما كانش عنده امو ميته، كان عايش غير هو وباه في ديك الروضة. نهار اللي كيكون مريح من المدرسة ولا شي حاجة كيعاون باه في ديك الروضة، كيعاون، كيمشي يجيب الماء، كيعاونو في الحفير، كيهز. ملي كيجيو شي ناس كيبغيو يزوروا الروضة كينقي الربيع عليهم، كيدوروا معاه. واحد النهار باه مرض ما بقاش كينوض، ما بقاش باه كينوض تقريبا شي 15 يوم باه هو عيان ويتوفى. منين توفى بقى الدري جالس في الروضة في ديك الدار. منين نجح وخصو خصو يكمل قرايته ال quatrième، خصو يهبط للمدينة. حنا عيب village، خصو باش يهبط للمدينة. ما لقاش اللي يوقف معاه، كيخصو يمشي يكري وما عندوش شي عائلة في شي بلاد اللي غادي يمشي. ريح ولا خدام في المقبرة ديال باه. وحنا مرة كنجيو لعندو للمقبره. واحد النهار كيعاود ليا بحال كيما هكا، قال لي جالس متكي بحال كيما هكا مع تقريبا الوحدة د الليل ولا الجوج د الليل. قال لي ناعس حتى كنسمع الدقان في الباب، الدقان بالجهد كيدقوا عليه في الباب ديال المقبرة. هو الدري خاف، قال شكون يجي لعندي بهاد الليل يدق عليا؟ شي شوية قال راه نطل من واحد الثقبه. طل من ديك الثقبه بانوا ليه ثلاثة د العيالات لابسين جلال بكحل. شي شوية قال والله تندق نحل الباب نشوف. منين حل لهم الباب بان لهم واحد الصندوق، هازين واحد الصندوق صغير، صندوق ما عرفت شنو فيه، صندوق صغير. وهما يقولوا ليه حنايا، ومعاهم بنت صغيرة، هازينه. قالوا ليه الله يجازيك بخير، حنا واحد الدري راه ما كملش العدد ديالو في الكرش، نقولوا 6 شهور ولا 5 شهور، وطاح لينا وبغينا ندفنوه. قال لهم ماشي وقت الدفين هذا، هادي الجوج د الليل ولا الوحدة د الليل وكتقولوا هاد الهضرة، راه ماشي وقت الدفين. بغيتي تدفنوا الدري ولا الدريه اجيو بنهار وندفنوه. قالوا ليه شوف هاد الدريه اللي هازينا جاتها الفيضه وفي حاله خطيرة، وحنا نايضين بها غادي نقلبوا باش نهبطوه للمستشفى، والله يجازيك بخير الا ما دفنا هذا راه ما عندناش الوقت. بقى الدري كيشوف قال نديروا هذا الخير هذا. هو يمشي واحد البلاصة حفر هو يدفن داك الصندوق. قالوا لي راه عيد الدري ما كاملش في الكرش، عنده ديك 4 شهور ولا 5 شهور، راه ما بحيث منين هزوه هو جا خفيف. قالوا واش متاكدين كاين فيه بنات؟ قالوا لي هي ديك باش قالوا لي راه الدري ما كاملش. هما نسالوا الله السلامة والعافية. اش دايرين قط دايرين معمرين ليه فمو بشي حاجة ومخيطين هلو بالسبيب وشي حروزه وشي تصاور وشي كتوبة، المهم كلشي دافنينو تما دايرينو في الصندوق. دفنو ودازت نقول لك يومين ما جاوش تسقساو مالين داك الصندوق، ما تلاوش جاو تسقساو. بقات القضية دازت واحد السيمانه، قال لي انا ناعس بالليل بحال كيما هكا وكنسمع شي صوت غريب، شي صوت، قال لي اللحم ديالي شوك وكنسمع شي صوتان. قال لي طليت بحال كيما هكا، بديت كنطل وانا نشوف، قال لي واحد الحنش كحل وكبير وعينيه بحال شاعله فيهم العافيه، بحال شاعلين فيها شي جمرات، عينو بحال شاعله فيهم العافيه. قال لي تخلعت وبديت كنقرا القران، بديت كنقرا في القران، كنقرا في القران. قال لي عاود طليت وهو اختفى، داك الحنش اختفى. قال لي داز النهار جيت خدام بحال كيما هكا، عاوتاني وصل الليل، وصل الليل هي توصل الوقيته وانا نسمع، قال لي نفس داك الصوت، نفس داك الصوت، كنسمع السلطان وكيصوت. وقال لي كنطل كيبانوا لي عينيه بحال شاعله فيهم العافية بحال الجمرات. نسأل الله السلامة والعافية. انسان صعيب تثق به، انسان صعيب، السحاره بالله، الظالمين بالله. قال لي دخلت، قال لي كنقرا القران، قال لي هو اختفى. وانا نمشي، قال لي لعند الفقيه ديال الجامع، امام ديال الجامع، عاودت له القصة كيفاش. قال له هذه شي حاجة من الافعال يا ابليس الشيطان. قال لي انا تحمست، منين رجعت تحمست وتشجعت وانا نحفر على داك الصندوق، لقيت قط كحل مخيطين ليه فمو وشي حروزه، شي حاجة ديال الكتابة ديال السحر وشي حاجة. قال لي وانا نديها لذاك الفقيه، الفقيه قرا عليه وقال لي غادي دار شي بلاصة وغادي تحرقو، والرماد ديالو دفنو في داك الصندوق، ردو فين ما كان. هو يدير داك، دار الدري دار داك الشيء، مشى حرقو وجمع داك الرماد ديالو دارو في الصندوق وهو يدفنو. منين دفنو دازت واحد 4 ايام ولا 5 ايام، هو يسمع الدقان في الباب، سمع الدقان في الباب. قال لي طليت، هي تبان لي واحد المراة. قال لي حليت ليها، قالت لي السلام عليكم، قلت لها وعليكم السلام. قالت لي ما عرفتينيش؟ قال لها ما عرفتكش. قالت لي انا اللي جبت لك الصندوق فيه داك الدري اللي ما كاملش دفنوا ليا. قال لها ياك لاباس؟ قالت ليه بغيتك تجبد لي داك الصندوق، راه شي حاجة طاحت ليا فيه، شي زواق ولا شي حاجة راه طاحوا ليا فيه، بغيت نجبدهم. هو يقول ليها قبح الله وسعيك، نعت الله عليك. قال لها كتكذبي، الصندوق ديالك راه جبدتو وراه حرقت داكشي اللي فيه. هي عايشه بداكشي بحال تبطل، جات تعرف شنو كاين، شنو واقع، بغات تعرف شنو كاين. هي هذيك قال لها غدا انا غنجبد لك الصندوق واجيلو. جبد الصندوق غدا، جات وعطاه ليها، داتو. لا غدا دازت واحد يومين، يا سيدي ربي دازت واحد يومين، هي تجي عنده واحد الكنازه ديال المراة، ديال المراة، جابوا الكنازه وما عرفوهاش باش ماتت. هي هذيك دفنوها. هو يمشي لل village، داك الدري مشى لل village كيسقسي على ديك المراة، بغا يعرفها شكون. هو يسقسي واحد السيد، قال له هاد المراة كانت بايته وصبحات فيها شي علامات في عنقها ما عرفناهمش ديالناش، صبحات مقجوجه ولقاو وحدها شي رماد. وذاك الرماد راه هو اللي جبدو وعطاه ليها. لقاوها مقجوجه ميته، ما عرفوش شكون اللي قتلها. هي هذيك منين طاح الليل بغى يتكاكو ويسمع السلطان، هو يجي داك الحنش هو يوقف على قبرها. قال لي بديت كنقرا القران، كيجي كل ليلة كيوقف على داك القبر ديالها. قال لي حتى ولفتو وليت كندوز من حداه ما كيأذيني ما والو. قال لي في الاخر داك الحنش اختفى ما بقاش كيجي. وهذه هي القصة ديالنا، هذه هي القصة ديالنا. كان كيعاود هذاك الدري اللي قلت لكم وانا شاركتها معكم، وديما كنحبكم وديروا لي البصمة. الله يعاونكم.